السلام عليكم، مساكم الله بالخير. يا أخواني، تعودنا في بالمجالس أن الواحد إذا قام يقول مثلا إذا كان في الليل يقول تصبحون على خير، ولا يقول أكرمكم الله، وهذا طيب. لكن الأطيب منه أننا نطبق سنة مهجورة، وهي أنك تقول السلام عليكم عند خروجك من المجلس. تقوم من ربعك، جماعتك، زملائك، خوياك، في البيت، في الاستراحة، في أي مكان، إذا قمت منهم قل السلام عليكم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المجلس فليسلم، فإذا أراد أن يقوم فليسلم، فليست الأولى بأحق من الآخرة. يعني التسليمة الأولى ما هي أحق من التسليمة الثانية، أي أنهما في الحق سواء. فإذا دخلت قل السلام عليكم، وإذا قمت من المجلس فقل السلام عليكم كما سلمت عند الدخول. شكرا لكم.